يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله يضحك من رجلين، وفي رواية يعجب من رجلين. مما يعجب الله، مما يضحك الله جل جلاله. قال: رجل قام من فراشه ووطائه في ليلة باردة، ترك لذته، ترك دفئه، فقام فتوضأ ثم صلى، فيقول الله وهو العالم به: ماذا يريد هذا الرجل أن يصلي؟